السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح يكون محاضرتنا بها جزئين. الجزء الأول هو عبارة عن موضوع قصير إلى علاقة بموضوع الجلايكوليسيس، والجزء الثاني من ذلك حيكون عن الفاتي أسيد سينثيسيس. نبلش عندنا بالجزء الأول اللي هو موضوع البنتوز فوسفيت باثوي and hexose metabolism. While the product of glycolysis are sent through the rest of the cellular respiration to produce energy, there is also an alternative branch of glycolysis to produce the sugar that make up DNA and RNA. نعرف احنا بأن عملية الجلايكوليسيس هنا عندنا كل شيء ينتج كلها سنت منتجات الجلايكوليسيس منها كلها سنت هنا عندنا for the rest of cellular respiration to produce energy. لكن يبقى شيء آخر إنه هو أكو عندنا alternative pathway اللي هو عندنا طريق بديل أيضا لعملية الجلايكوليسيس. هذا الطريق البديل هنا عندنا بديل لعملية إنتاج السكر بعملية to produce sugar، من خلالها يتم إنتاج نوعية من السكر اللي هي اللي نستخدمها بالDNA والRNA، لأنه إحنا وايد حكينا عن تخليق السكريات بالمحاضرات السابقة، لكنه ما حكينا عن تخليق السكر الخاص بالDNA والRNA. فالبنتوز فوسفيت باثوي ونسميه الهكسوز ميتابوليزم أيضا. هذا الباثوي هنا عندنا شوي ينطيني فد طريق آخر للجلايكوليسيس، لمخرجات الجلايكوليسيس يعني. نستفاد من عندها بإنتاج نوعية من السكرية الخاص بالDNA وبالRNA. فنشوف بالشكل اللي عندنا هنا اللي موجود إنه يقول لك عملية الجلايكوليسيس الجلوكوز بها يتحول إلى جلوكوز 6 فوسفيت، وبعدين هذا الجلوكوز 6 فوسفيت بعد كل العمليات اللي شرحناها بالمحاضرات السابقة راح تدخل الستريك أسيد سايكل، ومخرجات الستريك أسيد سايكل هي تدخل إلى الإلكترون ترانسبورت تشين. لكن نشوف من مرحلة الجلوكوز 6 فوسفيت راح تبدأ عندنا الباثوي اللي احنا نسميه بنتوز فوسفيت باثوي. This pathway, called the Pentose Phosphate Pathway, is special because no energy in the form of ATP or adenosine triphosphate is produced or used up in this pathway. هذا النوع من الباثوي مختلف يكون عن بقية الباثويز اللي سبق حكيناها، لأنه لا يستهلك ATP ولا ينتج ATP هذا الباثوي. Similarly to some of the processes in cellular respiration, the molecules that go through the pentose phosphate pathway are mostly made of carbon. ومثل بقية الباثويز اللي العمليات العفو اللي حكينا عنها بالسيلولر ريسبيريشن، الجزيئات اللي تدخل بهذه العمليات كانت معظمها مكونة من الكربون. نفس الشيء بالنسبة للبنتوز فوسفات باثوي، it's made up of carbon mostly. The breakdown of simple sugar glucose in a glycolysis provide the first 6 carbon molecule required for the pentose phosphate pathway. عملية تحطيم السكر بأول خطوات الجلايكوليسيس اللي هو الجلوكوز بأول خطوات الجلايكوليسيس راح ينتج لك الجلوكوز 6 فوسفيت اللي هو المولكيول الأول اللي يحتاجه البنتوز فوسفيت باثوي. During the first step of glycolysis, glucose is transformed by the addition of phosphate group generated in glucose 6 phosphate. خلال الخطوة الأولى من عملية الجلايكوليسيس مثل ما حكينا إنه الجلوكوز يصير لها transformation من خلال إضافة الفوسفيت جروب اللي هذا تكون الجلوكوز 6 فوسفيت، لكون الفوسفيت جروب تكون مرتبطة بالكربون رقم 6. another 6 carbon molecule اللي هو طبعا هنا عندما كان الارتباط عندنا another 6 carbon molecule اللي هو جزيئة أخرى تحتوي على 6 كربون لكنه بها الفوسفيت سميناها الفوسفيت 6 أو الجلوكوز 6 phosphate. The pentose phosphate pathway can use any available molecule of glucose 6 phosphate, whether they are produced by glycolysis or other method. إذا البنتوز فوسفيت باثوي ما اللي تجيها الجلوكوز 6 فوسفيت من عملية الجلايكوليسيس، لا هي ممكن تستخدم أي جزيئة الجلوكوز 6 فوسفيت جايتها من أي عملية، المهم إنه هي تحتاج هذه الجزيئة حتى تبدأ بالإفكت مالتها. There are two phases of pentose phosphate pathway: the oxidative phase and the non-oxidative phase. سوري هاي الخربطة. نبدأ أول شيء بالأوكسيداتيف فيس. قلنا أكو عندنا تو فيسز للبنتوز فوسفيت باثوي. أول شيء الأوكسيداتيف فيس. Oxidation is the breakdown of a molecule as it loses at least one of its electron. عملية الأكسيديشن هي عملية تحطيم للمولكيول بحيث إنه يفقد على الأقل إلكترون واحد. The phase is made up of 2 irreversible steps. هذا الفيس اللي هو الأوكسيداتيف فيس يتكون من خطوتين irreversible. الخطوة الأولى اول شيء احنا كنا بالبنتوز فوسفيت باثوي هو الجلوكوز 6 فوسفيت. اذا اول خطوه لازم تكون بها بالجلوكوز 6 فوسفيت is oxidized to form lactone. NADPH is produced as a byproduct of this reaction, and the NADP reduced form is reduced as a glucose 6 phosphate is oxidized.
شوفوا احنا دائما هذه الكلام هذا الحكي اللي هواية هنا عندنا تفهمه بسهولة جدا من تشوف الشكل اللي جاي يقول لك هاي الجلوكوز 6 فوسفات. وليش سميناها 6 فوسفات؟ لانه الفوسفات مرتبط بذرة الكربون السادسة. جاي يقول لك يابا انه الناد بي عندنا راح يصير لها ريدكشن وراح يتكون لي عندنا ناد بي اتش. ناد بي اتش بروديوس اي صحيح، هاي الناد بي صار لها ريدكشن تحولت الى ناد بي اتش، وصار بالمقابل تكون الجلوكوز 6 فوسفات اي صحيح. اوكي تكون عندي الجلوكوز 6 فوسفات. Following the oxidation of glucose 6 phosphate, another reaction is catalyzed by a different enzyme. Use water to form 6 phosphogluconate, the linear product. إذا أني following عملية إنه أني أول خطوة كانت شنو هي؟ إنه يابا هذا الجلوكوز 6 فوسفات راح يصير له عملية اوكسيديشن. اوكي فالاوكسيديشن مالت الجلوكوز 6 فوسفات راح يصير انه عندي من عندنا الناد راح يصير لها ريدكشن تتحول الى ناد بي اتش، والمفروض انه راح يتكون عندي مركب اوكسيدايز من الجلوكوز 6 فوسفات. هذا المركب مو بس راح يكتفي بهذين الكو انزيم الناد شتمه هنا، لكنه راح يحتاج الى ايضا دخول عامل اخر هو الماء، فيحتاج الى انزيم اخر يدخل لي هذا العامل. فراح different enzyme هنا راح يدخل هنا يلعب هذا الدور، يدخل لي المي بهذا التفاعل، وبالنتيجة النهائية راح يكون لي مركب نهائي هو يطلق عليه بال6 فوسفوجلوكونات. زين عيني، هذا هو المركب اللي راح ينتج من الاكسيديشن اوف الجلوكوز 6 فوسفات. زين